أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون السابقون والسابقون السابقون أولئك المقربون أولئك المقربون في جنات النعيم في جنات النعيم ثلة من الأولين ثلة من الأولين وقليل من الآخرين وقليل من الآخرين على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم بلدان مخلدون يطوف عليهم بلدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين بأكواب وأباريق وكأس